اول شيء نحن كثير مبسوطين انه نحن هون. We're touring the world و Sweden. بس كنتوا بلشتوا معهم من الاول ومكملين بعدكم لهلا؟ نحن كثير حلو، بعدين بلش يكبر يكبر ال team. من اول concert نحن كنا موجودين. من اول concert ever. بحياتي. ايه نحن كنا بال وبعدها لما صار كبر الشامي وكبرنا معه. رح نبقى صامدون. شو فرق ال experience من اول حفلة لهلا، شو الفرق؟ صار عم يكبر، صار في direction، حتى الجمهور. صار في art direction. صح. بتعرفي لإيلين سلامة. فنحن عم نكون كمان اكبر ومسؤولية اكبر. الشيء الحلو كمان انه عم نكون كثير قراب على بعض، عم نكون كثير قراب هيك ورفقه. ك team يعني. ايه ال team حتى مع كان كثير حلو. ال musicians. هو بيعبي. شو رايكم انه انتم بالسويد وعم تعملوا اول حفلة ب Europe مع الشامي؟ شو ال experience انه تكونوا بالسويد بالبلد؟ حلو فينا نعمل. نحن اول مرة كنا بالسويد، وهذا اول concert لنا ب Europe، so we're very excited, it's very special. Okay. كثير حبينا ال city. لحقتوا discover شوي بلد، شوفوا اشياء قبل الحفلة؟ شوي رحنا على ال city. على ال old town. إيه، على ال old town، كثير حلو. أكلنا كثير. هي experience انه بالشغل مع شامي؟ الشغل معه بيعقد بيعقد عن جد، انه كلنا team وكثير كثير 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 بنكون مرتاحين معه، بنحبك كثير عن جد. ما كانه شغل، كانه عائلة قاعدين كده. لا عن جد كثير حلو، كثير حلو ونار، يعني كل شيء عم نحسه. ما بعرف شو بدي اعبر، يعني ما بتعبر بالكلام. انا بدي اقول لعبود هو مش artist بنشتغل معه، هو خينا، هو عن جد. خي لنا عن جد، نحن عائلته الثانية. ف We love you. عن جد we love you so much، وان شاء الله من عبود عن جد انسان كثير بحسه ذكي، كثير بكل شيء اللي بيعمله، شاطر بكل شيء بيعمله، فكثير بحبه عن جد انسان يعني. بس بدي اقول له thank you for the trust, thank you للتقدير يلي بيعملنا اياه. صح عن جد. For the We love you. respect. We love you. We love you.